الالتهاب الصامت والكركم. الكركم ليس كعلاج سحري، بل كمركب طبيعي تحت المجهر العلمي. الغريب أن شيئاً بهذه البساطة، بلون نراه كل يوم في الطعام، أصبح محور اهتمام مئات الدراسات، ليس لأنه يضيف نكهة، بل لأنه قد يتدخل في شيء أعمق بكثير، شيء لا نراه ولا نشعر به غالباً. الالتهاب الصامت. هذا النوع من الالتهاب لا يسبب ألماً واضحاً، لا يجعلك تتوقف عن يومك، لكنه يعمل في الخلفية. يرتبط بالتعب المستمر، بارتفاع السكر، بأمراض القلب، وبتسارع الشيخوخة، دون أن تلاحظ متى بدأ كل ذلك. السؤال هنا: كيف يمكن لمركب طبيعي صغير مثل الكركمين أن يتفاعل مع هذه العمليات المعقدة داخل الجسم؟ هل فعلاً يستطيع أن يهدئ هذا الضجيج الصامت داخل خلايانا؟ في هذا الفيديو لن نتعامل مع الكركم كوصفة تقليدية ولا كحل سريع، بل سنضعه تحت المجهر لنفهم ما يحدث داخل الجسم، ولماذا قد يكون لهذا المسحوق البسيط دور أكبر مما نتخيل. وربما في النهاية لن تنظر إلى الكركم بنفس الطريقة مرة أخرى. ما هو الالتهاب الصامت؟ أحياناً المشكلة ليست في الألم الذي نشعر به، بل في ذلك الذي لا نشعر به أصلاً، وهو ما يسمى بالالتهاب الصامت. نوع مختلف تماماً عما نعرفه، ليس كالتهاب الحلق أو الجروح حيث يظهر الألم والإحمرار، بل هو التهاب منخفض الدرجة، أي أنه ضعيف في شدته، لكنه مستمر لفترات طويلة. بمعنى أبسط، الجسم يعيش في حالة تنبيه دائم من الداخل دون إنذار واضح. هذا الالتهاب لا يصرخ، لكنه يؤثر على الخلايا ببطء، والخلايا لمن لا يعرف هي الوحدات الصغيرة التي يتكون منها جسمك بالكامل، من عضلاتك إلى قلبك إلى دماغك. ومع الوقت يبدأ هذا التأثير البسيط في التراكم، ليتحول إلى عامل مشترك في أمراض مزمنة مثل السكري، ارتفاع مستمر في سكر الدم، وأمراض القلب، تأثر الأوعية الدموية والسمنة، التخزين المفرط للدهون. كأنه خيط خفي يربط بين هذه الحالات جميعاً دون أن ننتبه. لكن السؤال الأهم: من أين يأتي هذا الالتهاب أصلاً؟ في كثير من الأحيان لا يكون بسبب مرض مباشر، بل نتيجة نمط حياة يومي، سكر زائد، حركة قليلة، توتر مستمر. وهنا نفهم نقطة مهمة: الالتهاب الصامت ليس مرضاً بحد ذاته، بل حالة مستمرة يعيش فيها الجسم. لكن هل يمكن تهدئة هذه الحالة؟ وهل يمكن لمكون بسيط مثل الكركم أن يتدخل في هذه العملية المعقدة؟ ماذا يقول العلم عن الكركم؟ ماذا لو لم يكن الكركم مجرد لون ونكهة؟ ماذا لو كان يحمل في داخله رسالة كيميائية صغيرة تصل إلى أعماق الخلايا؟ العلم لا ينظر إلى الكركم كمسحوق كامل، بل يركز على مكون محدد داخله يسمى الكركمين. وهذا الاسم قد يبدو معقداً، لكنه ببساطة المادة الفعالة، أي الجزء الذي يمنح الكركم خصائصه الصحية، وخاصة قدرته على مقاومة الالتهاب. في الدراسات لم يتم قياس الشعور بالتحسن، بل تم تتبع مؤشرات داخل الدم، من أهمها ما يعرف بالCRP، وهو اختصار لبروتين يرتفع عندما يكون هناك التهاب في الجسم. يمكن اعتباره إشارة إنذار صامتة تظهر في التحاليل. وأيضاً هناك السيتوكينات، وهي مواد صغيرة تفرزها الخلايا، تعمل كرسائل بين أجزاء الجسم، بعضها يزيد الالتهاب وبعضها يهدئه. المثير للاهتمام أن الكركمين أظهر في عدة دراسات قدرة على خفض هذه المؤشرات، وكأنه يخفف من حدة هذا الضجيج الداخلي. فداخل الخلايا نفسها توجد مسارات معقدة تتحكم في تشغيل وإيقاف الالتهاب، ومن أهمها مسار يسمى NF-κB، يمكن تخيله كمفتاح تشغيل. إذا تم تفعيله تبدأ سلسلة من الإشارات اللي تزيد الالتهاب، والكركمين وفقاً للأبحاث قد يساهم في تهدئة هذا المفتاح،
وكأنه يقلل من تفعيل هذه السلسلة من الداخل. لكن هل هذا التأثير كاف لوحده؟ وهل يعمل بنفس القوة في الجسم كما في المختبر؟ هنا تبدأ الصورة في التعقيد أكثر. هل تأثيره فعلا قوي؟ الحقيقة التي لا تقال كثيرا: إذا كان الكركم فعالا فعلا، لماذا لا نشعر بنتيجته مباشرة؟ الإجابة ببساطة: لأن تأثيره ليس فوريا. الكركمين لا يعمل كزر تشغيل سريع، بل يعمل بطريقة تسمى تأثير تراكمي، أي أن تأثيره يبنى تدريجيا مع الوقت. كل جرعة صغيرة تضيف أثرا بسيطا، ومع الاستمرار يبدأ هذا الأثر بالظهور. بمعنى أوضح، هو ليس حلا لحظيا، بل أشبه باستثمار طويل الأمد داخل الجسم. والكركم ليس بقوة الأدوية المضادة للالتهاب، فالأدوية تعمل بسرعة وقوة لأنها مصممة لاستهداف الالتهاب بشكل مباشر وحاد. أما الكركمين فهو يعمل بهدوء، يدعم الجسم بدل أن يفرض عليه التغيير. لذلك يمكن اعتباره خياراً مساعداً وليس بديلاً عن العلاج الطبي، خاصة في الحالات القوية أو الحادة. لكن المفاجأة الأكبر أن فعاليته لا تعتمد فقط على الكمية، بل على شيء آخر قد لا يخطر على بالك: الامتصاص. هو قدرة الجسم على أخذ المادة من الطعام أو المكمل وإدخالها إلى الدم للاستفادة منها. المشكلة هنا أن الكركمين بطبيعته لا يمتص بسهولة، أي أن جزءاً كبيراً منه قد يمر في الجسم دون أن يستخدم فعلياً. وهذا يفسر لماذا أحياناً رغم تناوله لا نلاحظ فرقاً واضحاً. لكن هل يمكن تحسين هذا الامتصاص؟ وهل هناك طريقة بسيطة تجعل الكركم أكثر فاعلية داخل الجسم؟ مشكلة الامتصاص النقطة المهمة. المشكلة ليست في الكركم نفسه، بل في الطريقة التي يتعامل بها الجسم معه. الحقيقة التي قد تفاجئك: الكركمين رغم فوائده، إلا أن امتصاصه في الجسم ضعيف جدا عندما يؤخذ لوحده. بمعنى أبسط، يدخل إلى الجهاز الهضمي، لكن جزءا كبيرا منه يمر بسرعة دون أن يصل فعليا إلى الدم حيث يمكن للجسم الاستفادة منه. وكأنك تملك مفتاحا مهما، لكن لا تستخدمه بالطريقة الصحيحة. هنا يظهر دور مكون بسيط جدا، لكنه يحدث فرقا كبيرا: الفلفل الأسود. يحتوي الفلفل الأسود على مادة تسمى البيبرين، وهي مركب طبيعي يساعد الجسم على الاحتفاظ بالكركمين لفترة أطول، ويزيد من امتصاصه بشكل ملحوظ. بكلمات أبسط، البيبرين يجعل الكركمين أكثر قابلية للاستخدام داخل الجسم بدل أن يمر دون فائدة تذكر. وليس هذا فقط، الدهون أيضاً تلعب دوراً مهماً. الكركمين مادة تذوب في الدهون، أي أنه يحتاج إلى بيئة دهنية ليمتص بشكل أفضل. لذلك عند تناوله مع زيت الزيتون مثلاً، أو ضمن وجبة تحتوي على دهون صحية، تزداد فرص استفادة الجسم منه. هنا تتغير الفكرة بالكامل. الموضوع لم يعد ماذا تأكل، بل كيف تأكله، كيف يستخدم بشكل صحيح. الحقيقة أن أفضل طريقة لاستخدام الكركم ليس كمعلومة، بل كعادة ليست معقدة كما يعتقد البعض، بل تبدأ من المطبخ. يمكن إضافته بسهولة إلى أطباق يومية مثل الشوربة أو الأرز، حيث يندمج مع الطعام دون جهد ويصبح جزءاً من روتينك دون أن تشعر. وهناك أيضاً ما يعرف بالحليب الذهبي، وهو مشروب بسيط يعتمد على الحليب أو بدائله مع الكركم، وسمي بهذا الاسم بسبب لونه الذهبي المميز، ويستخدم كطريقة مريحة للحصول على فوائده بشكل يومي. لكن تذكر ما تحدثنا عنه قبل قليل: إضافة الفلفل الأسود ليست تفصيلاً صغيراً، بل خطوة مهمة جداً. كمية بسيطة منه تحتوي على البيبرين، وهو المركب الذي يساعد الجسم على امتصاص الكركمين بشكل أفضل، وكأنك تفتح الباب ليستفيد الجسم فعلياً مما تتناوله. انتبه، ليست الكمية هي الأساس، بل الاستمرارية. الكثير يعتقد أن زيادة الكمية تعني نتائج أسرع، لكن في حالة الكركم القليل المنتظم يومياً،
أكثر فاعلية من جرعات كبيرة متقطعة. الأمر يشبه البناء البطيء، طبقة فوق طبقة، حتى يظهر التأثير مع الوقت. هل هو آمن للجميع؟ قبل أن نحوله إلى عادة يومية، هل الكركم آمن للجميع؟ في أغلب الحالات وعند استخدامه كجزء من الطعام فهو يعتبر آمناً، بمعنى عندما تضيفه إلى الشوربة أو الأرز أو تتناوله ضمن وصفات يومية معتدلة، فأنت تتعامل معه كغذاء وليس كدواء، وهنا تكون المخاطر محدودة جداً. لكن الصورة تتغير قليلاً عندما نخرج من المطبخ إلى المكملات. هناك نقطة مهمة تتعلق بالأدوية، خاصة ما يعرف بمميعات الدم، وهذه ببساطة أدوية تستخدم لتقليل تجلط الدم، أي لمنع تكون الجلطات داخل الأوعية. والكركم قد يؤثر على هذه العملية، وقد يزيد من سيولة الدم بشكل إضافي، وهنا قد يحدث تداخل غير مرغوب فيه. لذلك الأمر هنا يتعلق بالوعي الصحي. أما الجرعات العالية من الكركمين، خصوصاً على شكل كبسولات أو مكملات مركزة، فهنا نحتاج إلى التوقف قليلاً. هذه الجرعات ليست كالكميات الموجودة في الطعام، بل تكون مركزة بشكل أكبر، وقد تؤثر على الجسم بطرق مختلفة، خاصة لدى من يعانون من أمراض مزمنة مثل السكري أو مشاكل القلب. لهذا السبب يجب استشارة الطبيب قبل استخدامها، ليس لأن الكركم خطر، بل لأن لكل جسم حالته الخاصة. الصورة الكاملة. ماذا لو لم يكن السر في مكون واحد، بل في الصورة الكاملة؟ الكركم رغم كل ما تحدثنا عنه ليس الحل الوحيد، بل هو جزء صغير من منظومة أكبر تسمى نمط الحياة. ونمط الحياة ببساطة هو الطريقة التي تعيش بها يومك. ماذا تأكل؟ كم تتحرك؟ وكيف تنام؟ لنبدأ بأبسط نقطة، وهي السكر. الاستهلاك الزائد للسكر لا يعني فقط طاقة مؤقتة، بل يساهم في زيادة الالتهاب داخل الجسم، وكأنه يغذي هذا الاشتعال الصامت دون أن نلاحظ. ثم الحركة. الحركة لا تعني التمارين الشاقة، بل أي نشاط بسيط يحرك الجسم، يساعد على تحسين الدورة الدموية ويخفف من الإشارات الالتهابية تدريجياً. وأما النوم فهو العامل الذي يهمل كثيراً. النوم الجيد هو الوقت الذي يعيد فيه الجسم ترتيب نفسه ويهدئ العمليات الداخلية بما فيها الالتهاب. وهنا تتضح الفكرة، ليس هناك عنصر واحد يعالج كل شيء، بل هناك توازن. الالتهاب الصامت لا يحتاج مكوناً واحداً، بل يحتاج نظام، أي مجموعة عادات تعمل معاً بانسجام، كل واحدة تدعم الأخرى. والكركم يمكن أن يكون جزءاً من هذا النظام، لكنه ليس الأساس. وربما عندما ننظر لصحتنا بهذه الطريقة، نكتشف أن الحل لم يكن معقداً، بل كان موزعاً في تفاصيل يومنا. الخلاصة: الالتهاب الصامت لا يصرخ، لا يلفت الانتباه، لكنه يستمر في الخلفية، يؤثر على الخلايا بهدوء حتى يبدأ الجسم بدفع الثمن مع الوقت دون إنذار واضح. وللتوضيح، عندما نقول التهاب لا نعني فقط الألم أو التورم، بل نقصد حالة داخلية يبقى فيها الجسم في وضع استعداد دائم، وكأن جهاز المناعة يظل نشطاً أكثر مما يجب. هذا النشاط المستمر قد يبدو بسيطاً في البداية، لكنه مع الوقت يرهق الخلايا ويمهد لظهور مشاكل صحية نحن في غنى عنها. وهنا نعود إلى الكركم، ليس كحل سحري ولا كبديل عن كل ما سبق، بل كجزء صغير من صورة أكبر، ملعقة صغيرة منه، بما تحتويه من الكركمين، ذلك المركب الطبيعي المضاد للالتهاب، قد تساهم في تهدئة هذا النشاط الزائد ولو بشكل بسيط وتدريجي. لكن القيمة الحقيقية ليست في الملعقة نفسها، بل فيما تمثله. أحياناً التغيير لا يبدأ بخطوة كبيرة، بل بقرار بسيط. وسؤالي لك، ما هو أول شيء تشعر أنك تحتاج لتغييره اليوم في نمط حياتك لتقلل هذا الالتهاب الصامت دون أن تراه؟ تنويه طبي: الكركم ليس علاجاً بديلاً عن الأدوية،
ولا يستخدم كخطة علاجية مستقلة، هو مجرد عنصر داعم ضمن نمط حياة صحي. إذا كنت تعاني من أمراض مزمنة مثل السكري أو أمراض القلب، أو تتناول أدوية مميعة للدم، أدوية تقلل تجلط الدم، فمن الضروري استشارة الطبيب قبل استخدامه بشكل منتظم أو بجرعات عالية. سلامتك تبدأ بالوعي الصحي وليس بالتجربة العشوائية. إذا وصلت إلى هنا فأنت لم تعد تبحث عن معلومة، بل عن فهم أعمق. وإذا كان هذا الفيديو أعطاك فكرة مختلفة أو مفيدة، لا تنسى دعم القناة بالاشتراك والإعجاب، ومشاركة الفيديو مع شخص قد يحتاج هذه المعلومة، لأن أحياناً أبسط تغيير قد يصنع فرقاً كبيراً.